المنطقة في هذه المرحلة الحساسة هي محل تقدير واحترام بالنسبة لنا. خلال هذه الزيارة طبعا التقينا على عدة مستويات، ناقشنا الكثير من المسائل والقضايا التي تهم كل السوريين. طبعا ناقشنا موضوع التهديدات التركية والأطماع والأهداف التركية في سوريا. ناقشنا موضوع الانتهاكات والتغيير الديموغرافي الذي حصل ويحصل في سوريا، وإيجاد آلية من أجل عودة جميع النازحين إلى مناطقهم وسكناهم الأصلية، طبعا من خلال آليات آمنة. طبعا ناقشنا موضوع التقارب التركي السوري برعاية روسية وما يحمله هذا التقارب طبعا من ناحية عدم استقرار المنطقة وتأخير الحل السوري والحل السياسي بشكل عام وتنامي الإرهاب في المنطقة. أيضا ناقشنا موضوع الجهود التي تبذل من أجل توحيد جميع السوريين من أجل صياغة الحل السياسي وفق القرارات الأممية وخاصة القرار الأممي 2254. طبعا ناقشنا مسائل عديدة حقيقة خلال هذه الزيارة، وأكيد كان في نقاط مشتركة عديدة تجمع بين مجلس السوري الديمقراطية والتحالف السوري الوطني، وهذه طبعا المشتركات الموجودة بين الطرفين ستترجم إلى عمل مشترك بين الجانبين خلال الفترة القادمة. أتت هذه الزيارة بعد عدة لقاءات بين التحالف السوري الوطني ومجلس سوريا الديمقراطي في واشنطن عاصمة الولايات المتحدة الأمريكية، وعدة لقاءات في أوروبا. رأينا العديد من الأهداف المشتركة بيننا وبين مجلس سوريا الديمقراطي، فأتت هذه الزيارة للتعرف على سير عمل الإدارة المدنية في شمال وشرق سوريا، ورأينا تجربة ناجحة على مستوى سوريا في لخدمة الأهالي وسكان المنطقة والاستقرار والأمن في شمال وشرق سوريا. من جملة هذه المشتركات بيننا وبين مجلس سوريا الديمقراطي هو إيجاد الحلول السياسية لرفع المعاناة عن الشعب السوري. اليوم الشعب السوري يواجه عدة صعوبات، ومنها بعض الدول التي تحاول الالتفاف حول القرار 2254 منذ بداية الاجتماعات أستانا وعمليات خفض التصعيد التي أدت إلى التغيير الديموغرافي في سوريا وتسليم المناطق جنوب سوريا إلى النظام السوري وتهجير المدنيين إلى شمال سوريا، مما أدى إلى عدة عمليات عسكرية للمحتل التركي في شمال غرب سوريا، وأدى أيضاً إلى تهجير العديد من الأهالي إلى مناطق أخرى مثل مدينة عفرين. نشكر مجلس سوريا الديمقراطي لإيجاد الصيغ المشتركة بين القوى الوطنية الديمقراطية من أجل الخروج بحل آمن سياسي والتغيير الديمقراطي في سوريا.